وينافس في فرق ال budget نتاعها كبير برشا. حذاري حذاري يا الشيء. موافقين. ترجع الكرة عن طريق سلاس، خطيرة الكرة، رد بالك، ترجع الكرة من offside. ابو عالية يمشي، ابو عالية يدخل مناطق الجزاء، ابو عالية يحاول، ترجع الكرة corner، كرة من الزاوية ترجية تونسية، تلعب الكرة كايتا، كايتا العرضية ترجع من الفريق، كرة ترجع للترجي وملعوبة ممتازة، يمشي ابو عالية، اقلب كوسايلة والحال. شوف التحولات الهجومية، شوف اللمسة الفنية، هرب به، هرب بحمزة، يرجع حمزة. وفي انه ماميلودي بالنسبة لي اسهل في بريتوريا من رادس. ضغطين من سان داونز وخطورته، نلعبوا على التحول. باهي كايتا، كايتا باهي احلى، يلا كوسيل، هذه لعباتك، هذه ضرباتك يا كوسيل. يلعب كرة ابراهيم كايتا، باهية من كايتا، يمشي دانو، زيد شوية دانو، والكرة من تنفيذ كوسيل ابو عالية، يمشي الكناري، وين الضربة الراسية؟ وويليامز تصدى، ما زالت الخطيرة، يمشي بالكرة عن طريق بن حميدة، يغلط. والمنتخب الانغولي والتجارب الافريقية. لوكاي، ترجع كرة للفريق التونسي طويلة، شوف ياخذوا في les duels الكل، فاصل 6%. كرة من كوناتي، واحدة كوناتي، مشى دانو، هو دانو ينحيها له، كرة ستعود للترجي. تدخل سليم، يمشي الشيخ توكاي، طويلة توكاي، باهية كل لعب كايتا، كايتا، ترجع الكرة الترجية، يمشي دانو، دانو يلعب الكرة خطيرة، هي مش ممكن، فرصة اللي عندهم صفرة، العب له، يخرج كرة، كرة خطيرة من الطرف، العرضية، ايش تعمل؟ مش ممكن، فرصة والدفاع. هذه ترجع هكا يا توغاي، مش ممكن يديك يا توغاي. عاود يلعب عادي، يسكر على اليسار، لونجا هربت عليه، وضربة مرمى. 1-2، يلعب كرة مع الساس، عديله، يمشي كايتا والتماس، سجل هدف في الشوط الاول. ترجع كرة عرضية، ترجع من ادامس، وقدرة ربي زايرينهم زايرينهم في المرمى، لكن حذاري، صفر الحكم. دافع الجنوب الافريقي، واف ملا كورة وملا زهر عن سان داونز. اوه يا ساس، حلوا ال train والكرة طويلة ودانو، ما تضيعش دانو، ودانو وممكن. الترجي الرياضي التونسي ما مش تسلل، روايات التاريخ واثر الترجي يشهد عليه التاريخ. مش ممكن، هدف، برشا ذكاء في تسيير المباراة. وللحديث بقية. تمشي عرضية، ترجع الراسية الأولى مشتين، دانو يدخل واحدة، دانو يرجع يمين، دانو حلوة فكرتها ولكن قوية. اليندي بالراس، ترجع من اوكبيلو، كوناتي تلعب الكرة، ابو عايلة، كوسيلة، اي ولد العائلة هو في ابو عايلة. رد بالك تحل الدفاع، خطيرة جدا للفريق الجنوب الافريقي، خطيرة والتسديدة بعيدة. كرة.